لا بالقرعان. لا. والله. اركض اخوي عامر، اركض، الخطر الله لا تظلمك. والله اخوي اركض. روح بالدكتور، روح بالدكتور. اي روح. يا دكتور ما تمشي. يا اخي زهر. بالقرعان ما تمشي هسه دح. شدها. كرابنا العالم والله. بس عامر من هي الركض اخوي. اركض يا عامر، اركض يا الله، اركض. لا تكفر يا اخي. اركض. حميد رحت. وك لا تضحك، روح. انا لحقت ما لحقت، هاي شو تسوي؟ اركض. اركض اخوي، اركض اركض. يا شيت. زرقت عينها والله. زرقت. لا. والله. والله. اي والله. يا يبا الله. راح تموت والله. والله راح. يا اخي ما عندك حديد يشين بس؟ والله غيرت سباين. إيه، ماكو. سبالة والله. انت ليش تعيط؟ ما عندك. قوم يا اخوي تصور. منين اجيب لك اني؟ قوم شوف لي بالمكينه. والله العظيم دورت غير السباين. قوم اخوي قوم. دنخي بلشي الله بلشي. انت ايش جاي تسوي له هيك ناحل بيها؟ ما لا لا. والله العظيم راحت. وين تلحق؟ صيح العامر قول له دوسي هذا. وين؟ اي هذا بعده بالكرة. اركض اخوي اركض. ماتت والله. خرب ما تحب. شلون ما عندك شيء نذبحه؟ درنفيس ما عندك؟ لا والله. ها؟ ما عندي. ها. اي والله. حديدي شيء؟ روح شوف الماكينة بيها. قزاز يا اخوي. والله لو عندي هسه انا مو قلت لك بيع، هم ماتت هي. بعد هذا والله خربان. خله ادور له حديد. يا اخوي شو تسوي انت؟ الخطر على الله شو تسوي؟ تدوس. وين تدور؟ على الماكينة روح. ماتت. دوس دوس. ها ايه ايه احمد حميد وك انت وين طاير؟ وين؟ ماتت. دوس دوس. تخبل تخبل والله العظيم. قام يعيط. اركض له راح يتخبل هذا، يشقق بهدومه. قام يشقق بهدومه. ايه ماتت وتخبل. حميد ولك تعال تعال. ولك عامر تخبل والله العظيم. راح يجدارش يركض. اي والله العظيم. ولك حميد وينك وينك؟ لقيت شيء؟ ها؟ ايش لقيت؟ ها؟ وك ها؟ ايش جبت؟ راح يدور مدي بوري مدي. ايش جبت؟ ها؟ يا سيدي جديد منها. انت ايش جاي تسوي هسه؟ اقضب لي منها، اقضب. اركض عامر، اركض اقضب له. اقضب لي عامر، اقضب لي عامر. اركض اخوي. ممكن عقله؟ اقضب اخوي، اقضب اقضب. شو اقضب هي من؟ اقضب. هي تقضب يا عامر. اقضب يا اخوي. قرعان مصيبة عدى. اقضب له اقضب له ذبح. بس اقضب الخطر. يا معود ماتت والله. هذيك هذيك هذيك. ها؟ هذيك. سمي سمي. ويلي عليك يا الدرعه ويلي. يا فرحة الدرعة. حميد قول يا الله، اذكر الله. والله سبحان الله كل شيء ما بيت. اذا ما طلع منها دم يعني ميته. منين يطلع دم زهير؟ من زردومها من المذباح. ها. اكسر رقبتها عاد. اكسر رقبتها على السرير. عاش عاش عاش. عمر اركض يبلي السيارة. عمر اركض اركض يبلي السيارة. هسه ايش راح تسوي لها؟ شو اسوي له؟ ها؟ اخذها لهالبيت. تاكلونها؟ لا شو نسوي بها؟ هي مو ماتت. لا لا ما ماتت. صدق ماتت. خلتهم. هي مو حرام. عندنا عندنا تليفون. حميد يا شنو جاها ماتت؟ شو مدري يا اخوي. هذه شنو؟ شو مدري والله كل شيء كان. كسرها كسرها ايه. كسرت. يظل امك. تعال انكسر امك. لا هذاك الخيط مال خيطي بس اخ. انجرحت ايدك. لا. طقها طق طق. قطعت وقطعت. قطعتها. خلها حلها زين. قاعد انت وين كنت لما وقت غيبي؟ مو غيده لو قزازه. شو قضب ليك؟ لا مو قطعتها امك بعد. حميد الله عليك عيط. حميد عيط يا حميد تصير المقطع حلو. يا اخوي يا مقطع انت والله خرفان بالله. يا حميد الله عليك بس تصير على المقطع عيط الطم. حميد الله عليك الطم على راسك. عم الدرعه راحت الدرعه. هذا ما يدري بالضيم. اي والله. والله والله صحيح. حميد يا معود عيط. سبحان الله من ساعة كيش ما بمعلومة والله من ساعة كيش لا قطعت لا شتت لا عز. ساعة الساعة يعني. شنو هذا طقت في شقي؟ شنو؟ عمرينها. لا والله. اخاف ضربتها بعصا لو. انا اضربها بعصا. ها؟ من ساعة تاكل كل شيء ما ابي. والله من ساعة ترى. كان قلت ترى عند الجموز. ها انا اقول لك تدري؟ ها سنت الاشياء لما قام فطس نفس. والله 5 دقائق ولا. هاي نعالجك راح توني قلت له تبيعني اياها ب 100 وما افعل توني. وين 100؟ بالله عليك بالله عامر لو ب 100 مو من يمه. من يمه. ها؟ من يمه والله. بس شغله. ابيعها والله 100 ولا دينار ولا. ليش ما تبيع؟ والله ما ابيع. هل حت له هسه فاطسه هي؟ تقول بزهير ماتت يا رب هذا. اي والله انا اقول ماتت. لا والله. ها؟ ما طلع دم؟ شنو ما طلع؟ هذا مو الدم ما طلع من عندها. هي دم ما بيها. ها؟ دم ما بيها. هسه انت ايش راح تسوي من تروح للبيت؟ صد علي جاي نكمل المقطع. يا اخوي بالله زهير سلام الله عليك تشفن شرك. يا ابو حميد. تشفن شرك والله. ايش راح تسوي؟ بالله تشفيني شرك. اي بس خلينا نفتهم. تاكلها؟ لا. لا عقطها. يا الله اخوي في امان الله ان شاء الله ان شاء الله الله يفك انعاجك ان شاء الله من كل هالمرض هذا.